اهلا بيكم في قناة باجز كروشيه. النهاردة هنشوف طريقة تنفيذ التصميم ده، بس من فضلكم بلاش تحملوا الفيديو قبل ما تسمعوه على اليوتيوب لان ده بيقلل من نسبة ظهوره. لو حابين تدعموني هستخدم خيط سلسلة مصري خفيف. هنحتاج حوالي 380 جرام او 300 متر، وإبرة 4 ملي. هعمل عقدة بداية واشتغل 21 سلسلة. من السلسلة التانية اعمل غرزة حشو. وبعدين بدخل بالإبرة تحت الحلقة الجانبية لغرزة الحشو اللي اشتغلتها والسلسلة اللي بعدها. هيكون معايا 3 حلقات على الإبرة واعمل حشو. دي اسمها غرزة الحشو المايلة، بكمل بيها لآخر السطر. الغرزة دي بيكون ليها من فوق 3 حلقات. بنكمل بيها لغاية آخر سلسلة. سلسلة والف الشغل عشان أبدأ السطر الجديد. علشان نكون غرزة الباركيه عايزين نعمل غرزة حشو مايلة بس في نفس الجهة اللي كنا بنشتغل فيها. فهندخل بالإبرة بالعكس تحت 3 حلقات أول غرزة، ونلف الخيط على الإبرة ونطلع بيه ونعمل حشو بالشكل ده. وبعدين ندخل بالإبرة تحت الحلقة الجانبية لغرزة الحشو اللي اشتغلناها، وبعدين الغرزة اللي بعدها برضو ال3 حلقات ونعمل حشو. ونكرر. بنتحكم بصباعنا الوسطى بكل سهولة في فصل الحلقة اللي الإبرة هتمر من تحتها، وبتمشي الغرزة بعد كده بسرعة وبشكل سلس. لغاية لما نوصل لآخر غرزة اللي هنلاحظ دايما إنها من حلقتين بس.
مش 3، لان دي بتكون غرزة الحشو العادية اللي بنبدأ بيها السطر. سلسلة واشتغل زي السطر الأول. وغرزة الباركيه أو عظم الرنجة هي تكرار السطرين دول. برتفع 10 سطور، بعدهم هنبدأ نعمل تناقص من الجنبين. فبدخل بالإبرة في أول غرزة واسحب خيط، وادخل في التانية واسحب خيط، واعمل أول غرزة حشو واكمل السطر. ولما بيكون فاضل في السطر غرزتين اخدهم برضو في غرزة واحدة. ونعمل تناقص برضو في السطر الخلفي، فبدخل بالإبرة في أول غرزة وبعدين التانية واعمل أول غرزة حشو واكمل السطر. وتناقص فوق آخر غرزتين في السطر بنفس الطريقة. يبقى كده 20 غرزة نقصوا 4 غرز. سطر كمان هنعمل فيه تناقص من الناحيتين، هيبقى مجموع الغرز فيه 14.
نقفل السطر بسلسلة ونبدأ نعمل غرز سحب على الجنب، غرزة واحدة قدام كل سطر. دي السلسلة اللي كان بيبدأ بيها السطر. ودي غرزة الحشو اللي كان بينتهي بيها السطر. ممكن نتأكد ان عدد غرز السحب نفس عدد السطور، يعني 13. ومن غير اي تزايد في الركن اتنقل للجهة التانية واعمل سحب على سلاسل البداية اللي عددهم 20. وبعدين سحب على الجنب التاني واتأكد برضو ان العدد يكون 13. الغرزة 13 هي اللي هنقفل بيها السطر. وبكده أكون اشتغلت قطعة الجيب بعرض 20 غرزة وارتفاع 13 سطر، 10 سطور ثبات و3 تناقص غرزة من الجنبين، وتنتهي القطعة ب14 غرزة. بنفس الطريقة اللي اشتغلت بيها القطعة دي ببدأ ب31 سلسلة، يعني بشتغل الجزء ده بعرض 30 غرزة وارتفع 18 سطر ثبات وتناقص في 5 سطور، يعني ارتفاع القطعة 23 سطر وبتنتهي ب20 غرزة. وبرضو بشتغل سحب على الحرف بالعدد. بنشتغل بنفس الأعداد دي قطعتين. هنرجع للجيب ونعد 5 غرز من فوق، أو نحدد عند السطر الخامس من فوق بماركر من الجنبين.
وهشبك الخيط وابدأ اشتغل غرز حشو. بدخل بالإبرة في الحلقات اللي اشتغلت فيها غرز السحب، لكن بسيب سطر غرز السحب كإطار للجيب وما بشتغلش فيه. في الأركان مش هعمل أي تزايد. هو سطر واحد بس، ولما بوصل للماركر بقطع الخيط. بتأكد تاني من أعداد الغرز بالكامل للجيب علشان أشتغل السطر اللي هثبته فيه في واجهة الشنطة. قاعدة الجيب بعرض 20 غرزة وقاعدة الشنطة 30. بحط ماركر عند الغرزة الخامسة من جهة اليمين والخامسة من جهة الشمال. وأعلم عند السطر العاشر بعد 5 غرز برضو من الجنبين. وبعد 3 سطور أدخل أكتر وأحط ماركر بعد 8 غرز من الجنبين. وأتأكد إن العدد بين الاتنين 14. كده أنا حددت مكان الجيب. هدخل بالإبرة عند أول سطر على طول فوق غرز السحب، واسحب حلقة من الخيط واعمل عقدة من ورا، وامشي بشكل مستقيم فوق كل سطر. ادخل بالإبرة واعمل سحب. لما بوصل لأول ماركر أميل بالغرز، فبدخل بالإبرة مش في الغرزة اللي فوقي، لأ،
اللي جنبها. وبعدين بمشي على نفس السطر بالعرض، بعمل غرزة سحب في كل غرزة. وبعدين 3 غرز بميل بيهم للجهة التانية. واكمل بشكل مستقيم. هقطع الخيط بعد تقريبا 3 متر واسحبه للجهة الأمامية. بدخل بالإبرة في حلقة واحدة من حلقات غرزة السحب، وابدأ اشتغل سطر حشو على دوران الجيب كله ابتداء من القاعدة. مش هنعمل تزايد في الأركان. هنا أنا فضلت أشتغل في الحلقة الخلفية لغرزة السحب. لو حبينا نزود عمق الجيب ممكن نرتفع سطر كمان. نقفل السطر مع أول غرزة حشو اشتغلناها، ونسحب طرف الخيط لورا عشان ننهي الشغل. بنشتغل قطعة بعرض 40 غرزة وارتفاع 12 سطر. ونقص سوستة أعرض منها بشوية ونثبتها عليها خياطة من فوق ومن تحت. وقطعة تانية بعرض 64 غرزة وارتفاع 14 سطر.
القطعة دي أطول بسطرين علشان ندي مساحة للسوستة. في الجزء اللي فوق بثبت حلقتين خياطة في النص بالظبط، وفي الجزء اللي تحت بنثبت 4 دبابيس للقاعدة وحلقتين على الجنبين. هقص سوستة على قد الجيب وابدأ اخيطها. قماش السوستة له نسيج، وعلشان الخياطة تكون مظبوطة لازم امشي بالغرز على نفس الخط من غير ميل. النص التاني من السوست اللي خيطتها على القطعة اللي فوق ابدأ اخيطهم على الواجهة والظهر. ونبدأ دلوقتي في تشبيك الأجزاء. هستخدم ماركر علشان أثبتها مع بعضها الأول، أنا في المرحلة دي بحب أركب سحاب السوستة قبل ما أبدأ خياطة. ونبدأ نخيط في الاتجاهين غرزة قدام غرزة. ده جزء القاعدة اللي بعرض 64 غرزة. أعلم عند الغرزة 32.
واشبك في الواجهة عند الغرزة 15 لأنها بعرض 30. وبعد 15 غرزة من اليمين واشبك الركن الأول، و15 غرزة من الشمال واشبك الركن التاني. أخلي عدد الغرز اللي فاضل من جزء القاعدة يكون أكبر بغرزتين من عدد الغرز اللي في قطعة الواجهة، وابدأ خياطة. هنعرف دلوقتي الغرزتين دول هيروحوا فين. أدخل بالإبرة تحت حلقتين غرز السحب، لما بوصل للركن أفوت من غرز قطعة القاعدة غرزتين، فباخد 2 قدام غرزة واحدة و2 قدام غرزة واحدة. لازم أعمل كده علشان القاعدة ما تكونش داخلة لجوه من عند الأركان. بدخل في الغرزة اللي جنبها من جزء القاعدة واطلع من نفس الغرزة من جزء الواجهة. كده أنا فوتت غرزة. في خياطة الجزء ده برضو بنمشي سطر قدام سطر بعد ما بنعمل حساب السوستة زي ما وضحت. أنا عدلت السحاب لأني كنت ركبته غلط، لازم يكونوا كلهم في نفس الاتجاه. قبل ما أخيط الظهر بركب سحاب السوستة واشبك الماركر برضو علشان يظبط الأعداد، دي حاجة مهمة.
في الفيديو اللي جاي هنشوف ازاي نعمل البطانة اللي هتقسم الشنطة لخانتين من غير ما يزيد وزنها بالخيط. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتفعلوا جرس الاشعارات.